السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا مليح، تكونوا بخير وعلى خير. انا ني ça va الحمد لله، tout le monde va bien. مرحبا بكم في nouvelle vidéo. الفيديو تاع اليوم البنات، كما راكم عارفين، اول ايام الشهر المبارك، الشهر الكريم. ان شاء الله يدخل عليكم بالهنا والستر وعلينا ويعطينا صحتنا، وان شاء الله نقول الله يشفى كاع، يشفي كاع المرضى، ولا يكمل كاع ما راكم تتمنوا ان شاء الله. وان شاء الله ميمتي يكون سامها في الجنة وكاع امه محمد ان شاء الله، امين. voilà البنات، خلي لكم الانستغرام والفيسبوك، abonnez فيه كيما العاده، ندير فيه les stories tout ça. فيسبوك غدا ان شاء الله نبدا les lives، deuxième jour تاع العيد. voilà، حاجة بغيت نقول لكم، ما راش غالبني الحمد لله، زعما كل يوم نتغايا واه لازمني نهضر معكم direct. voilà البنات، المنيو تاع اليوم البنات، غادي ندير فطور، غادي ندير حريره، c'est toujours le même menu، c'est juste حاجة ناقصه هي المعقوده، هذا مكان. غادي ندير حريره، ندير بوراك، ندير salé sucré البرقوق، كيما نقول لك نديرو الحلو باش يدخل علينا هذا الشهر بالحلاوه ان شاء الله، والفلفله و macédoine. alors macédoine، فلفله، بوراك، حريره وبرقوق. voilà البنات، هذا هو المنيو تاع اليوم. ولا قلت نقاسم معكم هكا، يعني هادو كاع déjà كاع هاد الاطباق اللي درتهم plusieurs fois في اليوتيوب، بصح هكا نوري لكم vite fait. voilà البنات، هذه هي، parce que نور غادي تفطر معايا، من بعد نروح نجيبها parce que راهي خدامه مسكينه، ومن بعد نروح نجيبها ان شاء الله. voilà البنات، وفوتو الكوزينه. لا، قبل الكوزينة غادي نروح نشري صوالح، bon ماشي نكثر لكم في les magasins، ومن بعد ان شاء الله كي ندخل الكوزينة نديكم معايا، بقاو معايا. voilà البنات، راني رحت ندير موجود في الفطور تاعي. bon هنايا درت الحريره راهي تتقلى، درتها بال veau، carottes، navet. شوفوا ال navet قد حبه غير صغيرة، تانيك هذا غير هاد comme ça deux morceaux تاع courgette، درت زوج حبات تاع carottes moyennes، بصل، طوماطيس، شوية زيت، ونخلطهم خلطهم يتقلوا. voilà، غير بشوية دوك ندير التوابل والملح وكاع. وهنا راني نوجد la viande hachée تاع البوراك. bon ندير نرابيت حبه ماشي صغيرة بزاف، normal، تاع بصل، خليها تتقلى، ومن بعد ندير فوقها ال viande hachée اللي déjà دايرتها plusieurs fois. نقول لكم بعد كي تتقلى هذه، تدبل البصل يتدبل، ندير viande hachée وندير ال fromage façon دوك نوريكم، ومعدنوس à la fin façon دوك نعاود لكم ان شاء الله. voilà البنات، هاني قليت كما راكم تشوفوا، درت التوابل، درت سكنجبير، درت فلفل كحل، فلفله حمراء، شوية كروية، شوية راس الحانوت، voilà هذه هي tomate concentrée. دروك غادي نمرق. voilà، وهنايا البنات البوراك تاعي كما راكم تشوفوا، درت الكفتة تاعي مع البصل اللي وريتها لكم ساره فيته، درت الفرماج نخليه يذوب والمعدنوس ونطفي عليه. اللي déjà دايرة شحال من خطره البوراك هذا هاد la façon. البنات، هايلة الحريره تاعي صفيتها، درت القزبر، درت التشيشه تاعي، طحنت شوية تاع خضرة باش ما تجيش ثقيلة، وزدت شوية توابل. الحريره تاع شحال من خطره، دوك نخليها تغلي، تطبخ، التشيشه طيب. وهاولا البوراك تاعي البنات طاب، غير la farce تاع البوراك طابت. دوك من بعد نعمر البوراك. درت macédoine البنات، درت فيها ال carottes، pommes de terre وفيها الفول، درتها بالفول البنات. voilà، والفلفله تاعي شويتها ونقيتها. bon دوك من بعد كي نقلي الفلفله وكاع نوري لكم ان شاء الله، نوري لكم طاولة الافطار. voilà في ça y est، ها هو الفطور وجد، ها الحريره، ها نور راهي مخسره، هاكم درقه وجهك. ها الحريره كي جات، ها البرقوق، ها macédoine، بوراك والفلفله. سقرا تصوري بوراك باش ندخل. Voilà, هذه. C'est bon Karim? Les pruneaux, t'aimes bien? Ouais, mais bon, pas tout le temps, quoi. Bah, pas tout le temps, pour aujourd'hui, le premier jour, c'est bien. Ouais. Et la soupe, elle était bonne? Ouais. Alors, عجبتها الماكلة. Voilà البنات. Et voilà, صحة فطوركم. ارواح الجهة حبوك. ما بغاتش تجي جهة. وانا نعرضوك بال je sais pas باش تجي. ما تخافيش، ما غنشوفوا لك راسكم معايا. Je rêve à ce point. Le week-end شلون نطيب مثلا؟ C'est un rêve. شوفوا قالت لك بلي c'est un rêve باش تغسل الماعين. شوفوا اختها مسكينه عايه وتربي ماشي قاده. باكي غدوه الفطور كاين، غادي ندير غير تاع الكرناع، كاين كلشي كلشي. براسك ما نمشي ناكل. ولا البنات قلت لها كلشي بقى، كلشي بقى، بقات macédoine، قال البوريك لا برقوق صحة، macédoine، بقات فلفله، ونزيد غير تاع الكرناع مع هذيك les boulettes. recette شابه البنات بنينه بزاف. بكري سيدة رزقي هذيك شباب حي ولا لا؟ ايوا هيا هيا، هذا ما كان اختي ديك هي الطيابه تاع بالصحة ما ايوا c'est tout. بغي ندير بوراك غدوه ثاني؟ بري راسك. اشنو تبغي؟ ولا تبغي معقودة؟ ما فيش اللي ناكلش بزاف مدام. Tu manges pas beaucoup زعما لعبتها لي style تاع je fais attention. Oui. D'accord. فرج المسلسلات تاوعي البنات، كاش مسلسلات شايفه واحد جوج ولا ثلاثة تاع محمد رمضان، نبغيه انا محمد رمضان. المسلسلات شابين سمو العمدة je sais pas quoi. نهار السبت بالك نروح نفطر عند عمي. عند عمي؟ نروح يا السبت يا الجمعة. غادي ندير la tournée. الجمعة غدوة؟ لا غدوة نروح عند الجمعة ديالنا. انت كتقولي الجمعة. لا لا نهار السبت. صافي تسمحي فيا تخليني وحدي. قولي تسمحي فيا. Normal. نهار الاول تاع رمضان حسيتي la grippe. ها الدواء. ها شوفوا. شوفي la grippe. هذا شربيه هذا البنات دي 6 ولا 5 ولا حاجة هكا. تشربه اليوم في الليل قبل ما ترقد وغدوه الصباح تشوفي. انا ترقد بصح عليك تشربي ترقدي direct رقد. تديري الدار واقع يكمل معايا وندير. انا ما عندي ما ندير بيك انايا. شنو ندير بيك انايا؟ لينا خصنا نموت على غسيل الماعين نموت. هذا هذه كاع sachet كبير. واه واه ديالي كاع. هذه كاسه اللي مريضه. اللي هذيك هي مريضه اللي راه يسيبو كاع مدام. عطيني الكاس كاع شفت les antibiotiques داروا لي والو. c'est bon moment كنت بينهم. انايا درت العقل. ما رحتيش للطبيب خليتيها باش تعاود تنوض لك. لا ودي بلا تقلعها. لا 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 ودي بلا تقلعيها. Oui انت مريضه. بلا تقلع هنا ال dentiste ماشي في ال rendez-vous. قال لي عندك جاي. قلتي لي قال لك هذاك هو اللي عندي. عيطت لهم كي عيطوا لي. عيطت لهم non on n'a pas rendez-vous. عطاوني consultation باش يعاودوا لي راسي وكاع. C'est bizarre quand même. هادي هدايا خايتي. روح دير روحي عند dentiste normal. هو ولا روح عند dentiste؟ لا je dirais cabinet برا. هو اللي حشو لي الركابي شكون؟ راس هذاك النهار راح درت détartrage. كي درت détartrage قالت لي دير لك راديو كاع، قلت لها ديري. دارت لي راديو كاع قالت درت العقل. قالت لي الا كنت ديريها. قلت لها صح. قالت لي باش كنت غادي نولي بالشيء صافي دايرة راسك. ها pardon. قالت لي عندك هاد الجهة هاد الفوقه اللي راهي خارجه وهادي راهي خارجه بالعوجه هكاك شغل اخرج تبربردا وهادو كيف كيف. قلت لك نحاول في شوية. انا رحت في جونفي ديت rendez-vous، قبل ال rendez-vous تسلي تعيط لي لا annuler le rendez-vous لخاطرش c'est délicat وعندك الدرسه قريبه للعرق il faut la faire à l'hôpital. Il faut une anesthésie générale وكاع. ايوا قلت واه، قلت لها هي صحة. ايوا بدا كنعاود وانا نحوس على الطبيب. دحشات لي العام اللي فات في اوت وقيله ولا شي ويتا. عيطت للطبيب قلت له عطيني rendez-vous، عطاه لي في فيفري هذا. قلت لها لا ما نديرش، انا قلت نلقاو بديت راني واه تاود البلاد ونلحق عند dentiste تما clinique زيان ولا كاش dentiste نعرف هذيك ساره ولا قالوها لي تما ندخل اليوم غدوه تكل حالي من هادي راسي parce que درت الاخر دايرة فيها اللوطه. صافي ما قلتيش مثلا بدينا نمشي ça va manger ça va تفوت تفوت تنتكل غنقعدو بالجوع. كاش نهار كيكون كاين اللي خدام في الليل عيطت لي تجي تفطر معانا قاوريه هذيك. قالت لي. شو قالت لك؟ والقرب مرا اللي يخرجوا للطايبه. يعني ما عندوش النيت اللي يفيق وتعملها لك منه وتمعني لك قالت وكذا. لي c'est possible de venir، قالت لي tu vas manger، tu vas faire ramadan، parce que داك النهار عرضتها و الزيتون. عجبها كاع، ما يكون تطلع هي نهار على رمضان وعلى بالها بلي رمضان يصوموا كاع يطيبوا كاع. هي قالت لي c'est possible de venir manger chez ta sœur؟ قلت لها oui، c'est possible، je vais voir avec elle le jour et ah، ce serait trop bien et tout، faites la harira et tout، on fait la تعرف harira. اريرا. Donc c'était صحة فطوركم. مسكينه. قالوا لي بصح بلاصة العرب بزاف. واه تعرف. هي ماشي française، طليانيه. هيا البنات نخلوكم. هذه لقيتها كي النعمه. جيت. واه هادي هي جيت تديها مسكينه، parce que نور راهي تخدم. قلتي وين تخدمي؟ نجيبها ناس ماشي حياتي، راهي تخدم في لوكسمبورغ، والاولى كنت نديها نص الصباح يتبعوا في الانستغرام. كتديني la gare. نديها la gare الاولى، كنت نعطيها l'auto. ندير لوطوتها. من بعد l'auto c'est pas بعد. possible. وليت. نديها la gare، من بعد مسكينه رحمتني، ما رحمتنيش ولا تانيك رحمتني في الخط تاع الصباح، كنت نوض عبره مطلمسه. والله لا مسكينه، ربي يرسلها لي نعمه، نعمه ربي، باش ديري من باب الدار الصباح، تقاري لي عند باب الدار وتحط لي العشية عند باب الدار. après نخلص معاها les sauces وكاع، بس ça c'est déjà. Oui، déjà même ال train خلصي. لا ترى كنت نحرق، ترى ما نكذبش، باغي نكذب parce que ال train بكر الصباح على كنت ندير ال train تاع 6. ياك هاك تكوب الحسن من فمك. شو كارولين تزوجت اليوم؟ شو كارولين؟ كارولين هذيك، كارولين تاع فيسبوك. عندك شو متزوجة؟ عقدت. بارك عليها. Premier jour تاع رمضان، هذا جا مشكل هذيك. كاين deux types de personnes، كاين ناس عايشه، ناس كاين. Non، c'est pas ça، c'est pas ça. Parler. واه. هي كارولين عايشه روحها، la vie تاع الناس اخر همه. انا هاد الحاجة تعجبني فيها. Non، c'est pas ça، زعما رمضان عقل عليها وتتعقد عقد. بالك عطاوها rendez-vous اليوم، ما كاش كاين les rendez-vous، هي تكتب. فوق بنادم. Rendez-vous با. الكيما غير صغير. ايه البنات، نقول لكم bye bye، مش طاولة لكم بزاف، نكون غدوه ان شاء الله بربي. تهلاو في رواحكم وصحة سحوركم، bye bye.